أهلا بكم في الكوربريت e-learning section. معكم ميرنا، أنا corporate relation specialist في Egyptian Council for Training and Development section. يعني إيه corporate e-learning section؟ ده البارت الخاص بالcorporates، بخاص بالcustomization. يعني إيه customization؟ يعني إحنا بنقدر نتيلر البروجرام على حسب الobjectives من كل برنامج. بنقدر ان احنا نشوف ايه الاحتياج التنفيذي او ايه المشاكل اللي من خلالها محتاجين نبتدي نطرح البرنامج ده، ونبتدي نتيلر البروجرام على حسب احتياجات الشركة. وبنقدر في وسط الورك شوب ان احنا نفصل كمان اجزاء كتيرة. It depend on البوزيشن من ناحية ايه. المانجرز بياخدوا ادفانس ليفل، سوبرفايزرز ممكن ياخدوا حاجه ادفانس برضه، الجونيورز والناس اللي لسه نيو بارتيسيبنت في الشركه بنقدر نديهم بيزك ليفل. ديبند اون الليفل او البوزيشن بنقدر ان احنا نتيلر البروجرام. Egyptian Council دايما هدفها الفيجن والميشن بتاعت كل شركه بتشتغل معاها. احنا هدفنا ان احنا نكون كو بارتنرز مع كل شركه، نشوف ايه اللي هيوصل بيه للسكسس بوينت على اخر السنه، وبنبتدي ان احنا نشوف الفيجن والميشن ونبتدي نشتغل عليها من ناحيه كذا نقطه. احنا بندي تريننجز طبعا سوفت سكيلز وتكنيكال، سواء ماركتنج او سيلز او اتش ار، فاينانس، اكاونتنج، سبلاي تشين ولوجيستكس، وحاجات تخص الكمبيوتر واللانجوج. بنقدر نشتغلها كاستمايزد، وبيقدر البارتيسيبنت في الاونلاين اي ليرنينج للكوربريت يجوين عن طريق الكمبيوتر بتاعه من خلال اي مكان هو موجود فيه. هو جاست بيوز اليوزر نيم والباسورد. احنا بنعمل ايه للكوربريت؟ كل شركه فيه بتبقى محتاجه انها تعمل اسسمنت للامبلويز عشان تعرف قوه الاستفاده من الورك شوب. بنبتدي ان احنا نعمل بري وبوست اسسمنت. مش بس كده، احنا كمان بنحب نعمل فولو اب بعد فتره للورك شوب عشان نتاكد هم they are still stable في الجزء اللي اخدوه في الورك شوب ولا محتاجين awareness session بعدها. احنا بنعمل ايه كمان؟ احنا ممكن نعمل activities. احنا بنشتغل 3/4 شغلنا على activities عشان يكون الورك شوب effective. مش بنحب في Egyptian Council التريننج مش بيكون معتمد على جزئيه واحده بس، احنا بنشتغل على انجلش او على عربي او ممكن الاتنين مع بعض. في حاجه تانية احنا بنتميز بيها، احنا بندي examples للورك شوبس اللي احنا بنشتغلها، بس طبعا it's our pleasure ان الكلاينتس بتوعنا يادوا values بان هم يادفايز us هم محتاجين ايه من التريننجز، وبنبتدي ان احنا نحاول نسبورت them in it. لو بنقدر نقدمه بالكواليتي اللي احنا بنقدر نقدمها تليق بإيجيبشن كونسل وبالكوربريت اللي معانا، بنقدر ننفذه بالفعل. لو مش بنقدر احنا طبعا بنعتذر، بس احنا دايما بنحب have an advice with the new training needs للكلاينتس بتوعنا. احنا طبعا في Egyptian Council عارفين ان كل participant بيحب ياخد motivation عن طريق السيرتيفيكت، فاحنا مش بننسى ان حتى في الاونلاين ورك شوبس بتاعتنا بنقدر نقدم attendance certificate. احنا بنقدر نقدم الاتندنس certificate من خلال الويب سايت او من خلال مقرنا في الشركه. طبعا احنا بنكون هدفنا في الكوربريت تيم that we are co-partners مع الشركات، احنا مش vendors. فإتس pleasure ان احنا to receive any call regarding the customized programs.